وثمة من لعنه التاريخ لسوء فعاله. وما بين الخلود واللعنة ذات المسافة بين الشرع والتعيين. وفي ذات السياق فإن بين الشك واليقين فسحة من الأمل في إحداث تغيير ما باتجاه التصويب والإصلاح كما كنت أظن، ولكن للأسف ذاقت فسحة الأمل وتلاشت عندما ازداد التمسك بأسلوب ونهج يقوم على القمع والإقصاء، على القتل والتدمير، على سحق إرادة الشعب قادرة على مواكبة طموحاته وتطلعاته، بل على العكس باتت عقبة أمام هذه الطموحات. ولا أعتقد أن أي منصف أو صاحب ضمير حي سواء كان مؤيدا لموقفه أو معارضا له يستطيع أن ينكر علي ذلك. خلال هذه الأيام التي كنت أعمل فيها وأبدو أمام الجميع متماسكا حازما، ولكن الله وحده يعلم بمعاناتي وعذاب روحي عندما كنت أشاهد وأسمع القصف على حمص ودرعا وإدلب وحماة ودير الزور وحلب ودمشق وبقية المدن الأخرى، وأنا لا أملك قرارا يرد عنهم القتل والظلم. واليوم وبعد أن ثبت أنه قد ضاقت بل انعدمت مساحة الأمل في تحقيق ما يمكن أن يصوب المسار ويوقف آلة القمع ويحقن الدم السوري الطاهر المتدفق في أرجاء الوطن، فواجب علي أن أعلن براءتي من هذا النظام الفاسد كما في قوله تعالى: فلما تبين أنه عدو لله تبرأ منه. فلن أكون إلا في جانب ثورة الشعب جنديا مخلصا مدافعا عن أهدافها الحقة ومسلما في بناء الغد المشرق لوطن نريده جميعا، وطن الخير والعطاء والنمو والازدهار والأمن والاستقرار. لذا ووسط كل ما سبق كان ما أعلنته عن انشقاقي واستقالتي لرئاسة حكومة الجمهورية العربية السورية موضحا إنني لم أقل كما أشاع النظام، بل خرجت بإرادتي وأنا على رأس عملي مغادرا دمشق عصر يوم الأحد الواقع في 5/8/2012، والنية معقودة على ذلك مرضاة لله أولا، ثم إنصافا للشعب ووفاء لدماء الشهداء ودموع الأرامل والثكالى. وقد دامت رحلة الخروج 3 أيام كنا ومن معي مشاريع شهادة في سبيل الله. شأننا شأن كل سوري الآن، الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. أيها الأخوة والأخوات، لا بد أن أذكر بفخر واعتزاز أخوة لنا في الداخل يصدقون اليوم أروع ملاحم البطولة، يحملون أرواحهم على كفهم غير آهلين بخطر مهما كان محدقا، يبذلون الغالي والنفيس في سبيل الله عز وجل ومن أجل عزة الوطن وسؤدده. سلاحهم الإيمان بالله وشعارهم الخالد الذي يواجهون به آلة القمع: الله أكبر الله أكبر. ولا أنسى ما حييت بأنني مدينا لهم بالفضل مدينا لهم بالفضل، إذ كانوا أكثر حرصا على حياتي وأسرتي خلال رحلتنا الشاقة الطويلة، وكان العون والسند الحقيقي بعد الله عز وجل في الخروج من شغلة الظالم إلى ميدان صلواتنا الأربعة. وأخص بالذكر كتائب دمشق وريث دمشق، كتائب حوران الأبية، نعم حوران أرض الثورة وأرض البطولة، على ما بذلوه معي في الأيام العصيبة التي سبقت هجرتي من أرض الوطن. وكل الشكر والعرفان والثناء لهؤلاء الأبطال، ولا عجب فهم أهل النخوة والشهامة كما هو شأن أهل كما هو شأن أهل سوريا العام. وأنتم يا جحافل الجيش السوري الحر، يا من صدقتم ما عاهدتم الله عليه في ذودكم عن مقدساتكم وأعراضكم
وأبناء شعبكم وتراب وطنكم، استمروا ورابطوا ووحدوا صفوفكم، فالأمل معقول عليكم. بعد الله مؤكدين إنكم من خيرة أجناد الأرض، كما يهيب بأحرار الجيش العربي السوري بأن يتأسوا بإخوتهم في الجيشين المصري والتونسي بوقوفهما إلى جانب الشعب، مذكرا إياكم القسم الذي أقسمتم بعد ليلة شرف الاستحقاق بالخدمة لأي هدف ستوجهون البنادق وطوهات بنادقكم، أهي لحماية شعبكم أم لقتل أبناء شعبكم؟ أنا على يقين أنكم ستنحازون إلى جانب شعبكم العظيم وتحافظون على مقدساته وترابه ودماء أبنائه الزكية. وأجد لزاما علي أن أذكر هنا أن الوطن يسخر بمسؤولين وقادة عسكريين شرفاء ينتظرون فرصة سانحة للانضمام إلى ركب الثورة والمضي في طريق الحق، وأنا أدعوهم من موقعي هذا أن يحطوا الخطى وجميع الشركاء في الداخل ليرفضوا ثورة المجد التي سيسجلها التاريخ بأحرف من نور. يا أبناء شعبنا الأبي، أيها الثائرون الصامدون، لقد فاتت ثورتكم نموذجا للبذل والتضحية في سبيل نيل الحرية والكرامة، وأنا أؤكد لكم بحكم خبرتي وموقع الذي كنت أشغله بأن النظام بات منهارا معنويا وماديا واقتصاديا ومتصدعا عسكريا، حيث لم يعد مسيطر بالفعل على أكثر من 30% من أرض سوريا. بل استمرت الثورة في نهجها الحضاري المتميز لتستكمل صورتها المشرقة عبر الحفاظ على وحدة البلاد ونسيجها الوطني المتماسك، وعبر الحفاظ على مؤسسات الدولة ومنشآتها الحيوية وبنيتها التحتية التي بنيناها جميعا بجهدنا وعرقنا ودماء أبنائنا. أما عن فصائل المعارضة الخارجية فهي مدعوة اليوم أكثر من أي وقت مضى لتوحيد جهودها وسد ذرائع من يتهمها بالتشتت والتشرذم، فاختلاف المشارب لا يلغي وحدة الهدف. وأؤكد بهذه المناسبة عدم رغبتي في تقلد أي موقع أو منصب سواء كان في الوقت الراهن أو في المستقبل لسوريا المحررة، والذي أراه قريبا بإذن الله، إنما نذرت نفسي جنديا في مسيرة الحق لا أبغي من وراء ذلك إلا وجه ربي ثم رضاء ضميري والوفاء لوطنا أعطانا الكثير وينتظر منا أن نعطيه ما يستحق من خلال البذل والتضحية وعلو الهمة للوصول إلى دولة مدنية ديمقراطية تكفل الحق والعدل والكرامة للجميع السوريين. محبة ورعاية وكرم أصيل تميز به الهاشميون، ولا بد من توجيه الشكر العميق للدول العربية والإقليمية التي قدمت كل الدعم لثورة شعبنا العربي في سوريا وعبرت عن اصطفافها إلى جانب الحق الساطع والإرادة المتعاظمة لنيل الحرية والكرامة. وأخص بالذكر المملكة العربية السعودية ودولة قطر ودولة تركيا الصديقة، وإننا إن نتوجه بالشكر فإننا ندعوها لمواصلة جهودها المباركة في دعم ثورة الشعب والوصول بها إلى شواطئ مصر المؤزرة. أسأل الله رحمة لشهدائنا الأبرار والحرية لمعتقلينا والشفاء التام والعاجل لجرحانا، ونعاهد الله عز وجل ألا ندخر جهدا في سبيل تحريرهم وعودة المهجرين والنازحين إلى بيوتهم بأقرب وقت معززين مكرمين رافعين رايات النصر معا فوق أرض سورية الحبيبة. عشتم وعاشت سوريا فرح أبية، وإلى اللقاء القريب على أرض الوطن إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالتأكيد ممكن ناخد بيان.
Really?